الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد सुभान अल्लाह हाथों को उठा के गए सुभान अल्लाह माशाअल्लाह أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين माशाअल्लाह ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة ألم نجعل له عينين
فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. ما شاء الله ما شاء الله. أو مسكينا ذا متربة ثم من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. سبحان الله. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة سبحان الله. عليهم نار مؤصدة. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ما شاء الله ما شاء الله.